السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في القناه ديالكم فورماسيون تيوب شانيل. فاليوم ان شاء الله غادي نتكلموا على واحد السوجي اللي هو مزيان. دونك اليوم غادي نخدموا لاتيستاسيون دو ديبلاسمون بروفيسيونيل، يعني ورقه ديال التصريح ديال الخروج، وحنا غادي نصاوبوها بوورد. في نفس الوقت غادي نعرفوا شنو اللي لازم نوضعوا فيها، ثم غادي نشوفوا كيفاش تخدم عن طريق الوورد. واخا اخواني غادي نبداو. هذه كيف كتشوفوا على يعني الان في الشاشه، فهو هذا. دونك هنا كنديروا الاسم ديال لا سوسيتي مثلا. دونك هذه ستركتور ديالها اللي كتشوفوا، هذه ديال الشركه، ماشي ديال العماله او لا ديال يعني المقاطعه. فهذه لا، هذه ديال الشركه. هذه يعني بالنسبه للناس اللي باغيين يعرفوها، سوا لي سيكريتير سوا لاسيستون سوا بون لي باترون ولا شي حاجه كيبغيو يعرفوا النماذج ولا كيفاش كتصايب. فانا هي درت لكم هنا واحد النموذج وغادي نخدموه معكم، دو ا زد ان شاء الله اليوم. واخا اول شيء كتشوفوا اللوغو ديال السوسيتي. دونك انا هاد البيانات هادو كلهم درتهم غير خياليين، يعني ماشي غيال، لان لوبجيكتيف هو ان كل حاجه نديروها يعني في بلاصتها، وفي نفس الوقت يعني نخليو يعني لي سوسيتي، لي نون دو سوسيتي ولا لي نون ديال بيرسونيل ولا شي حاجه بحال هكذا يكونوا ديسكريت، يعني ماشي بالضروره نعرفوهم. مي لوبجيكتيف كيف قلنا هو اننا نشوفوا ستركتور كوريكت ديال هاد لاتيستاسيون هادي دو ديبلاسمون بروفيسيونيل. واخا اخواني اول شيء كنشوفوا هنا اللوغو كيكون الفوق في لونتيت الفوق كنديروا اللوغو، ثم اللوغو من تحت كيكون اللوغو لو نون دو لا سوسيتي. واخا لو نون دو لا سوسيتي هنا عندنا لتحت، ثم كنهبطوا شويه لتحت كنديروا لادريس دو لا سوسيتي فين كاينه والمسائل ديالها. ثم هنا دونك تيتر لاتيستاسيون دو ديبلاسمون بروفيسيونيل ديروغاتوار. واخا ثم كنبداو هنا، يعني راكم شفتوا هنا اوكي كنوضحوا. دونك كنديروا واحد التوضيح على علاش هاد لاتيستاسيون هادي. مثلا في لي سيركونستانس اكسيبسيونيل découlant de la pandémie Covid-19 et en application des mesures prises par les autorités publiques marocaines dans le cadre de la lutte contre la pandémie Covid-19, yani bon, Corona, ne sous-signer société, donc la CLE Food, inscrite au registre de commerce de Tanger numéro donc 21 45 84, certifie que les déplacements de la personne ci-après entre son domicile et son lieu d'activité professionnelle ne peuvent être différés ou organisés pour le moment sous forme de télétravail et sont indispensables à la continuité des services de la société dans le cadre de la lutte contre la propagation du virus Covid-19. Donc مفهوم. فهنا كنوضحوا دونك في الاولى كنحاولوا نوضحوا شنو يعني كنوضحوا الحاله اللي حنا فيها. مثلا دابا حنا مثلا هذه دابا انا بون هذه ديال دونك اتيستاسيون خرجتها واحد لا سوسيتي معينه، وكتشرح فيها في الاول كيف قلنا كنديروا هنا السميه ديال لا سوسيتي لا سيلي فود، سوسيتي لا سيلي فود. هنا لادريس ديال الاخر، هنا العنوان لو تيتر ديال لاتيستاسيون، اتيستاسيون دو كوا نو اتيستاسيون دو ديبلاسمون بروفيسيونيل ديروغاتوار. اوكي وهنا كنديروا دونك في كنقولوا الحاله اللي واصله ليها البلاد ولا اللي يعني ليطا فرض واحد المساله ديال انه حاله طوارئ وضروري خاصها تكون عندك واحد الرخصه اولا واحد كيفاش نقول واحد الوصل وشهاده باش انك تنقل. فاحنا كنقولوا بان ها هي الاوضاع اللي عندنا، بحكم ان عندنا واحد الاوضاع اللي هي شويه والدوله كتحارب باغا تحارب مكافحه تفشي فيروس كورونا المستجد. فاحنا دونك لا سوسيتي اللي هي لا سيلي فود هنا دونك كتاكد دونك من طبيعه الحال لا سيلي فود نو لون دو لا سوسيتي و لو ريجستر كوميرسيال ار سي فين ا طونجي النيميرو ديالو. دونك دابا هنا كتسيرتيفي
لي ديبلاسمون دو لا بيرسون دون لان صعيب اننا نخدموا بار تليفون، فضروري هاد البيرسونيل هادو خاصهم يديبلاصاو للخدمه، يعني حتى التليفون ما يمكنش يخدموا فيه يعني 100%، لهذا ضروري يجيو للخدمه. اوكي، لو نون ديالو هو نزار، لو برينون ديالو نزار مرابط، و نيميرو دو لا كارت ناسيونال، وكنديرو هنايا البوست اوكيبي دونك كونطابل، و تنديرو ناتور دو لاكتيفيتي بروفيسيونيل ديال لا سوسيتي كامله برودكسيون اليمونتير، و lieu d'exercice de l'activité professionnelle كنديرو عاوتاني لادريس ديالها و لو بريزيدون دون جيستيفي. اوكي، يعني هنا لو بريزيدون كيكون حاضر زعما بانه كونسيرني بهاد المساله، وهو اللي عاطي لوتوريزاسيون ديال هاد لاتيستاسيون. ونشوفوا هنا اخواني كيفاش كتكون. هنا في التحت كتكون بون في اغابا لو 23 2020 دونك نهار دونك اليوم دارت الحظر ديال الطوارئ. دونك في هاد لادات هذا لو 23 2020 في المغرب دار اعلان حاله الطوارئ وحظر التجول بالنسبه للعموم الا للضروره. علاش؟ باش يحاصروا الفيروس كورونا وما يخليوش يبقى ينتشر بواحد السرعه مهوله ويتحاصر، يعني ومن بعد يتفرزوا الناس اللي هما يعني مصابين بالفيروس يديوهم للعلاج، والناس اللي يعني ما فيهمش لي فيروس صافي كيتاكد بان فعلا ما لي فيروس مابقاش يدور فيهم، فكيتحاصروا هذوك الناس اللي هما مرض، كيدار لهم العنايه المركزه والمسائل والعلاج حتى كيبراو وكترجع ليا المجاريها والامور كترجع احسن ما انها كتبقى يعني كما تنقولوا كلشي كثرت الرجلين ولا الناس باقي تيلعبوا كره تيمشيو للجرادي والسواق عامرين في هذه المشكله. فهذه كتولي الامور صعيبه، ما يمكنش حتى دوله راك شفتي شفنا دابا حاليا فايطاليا واحده، امريكان واحده، اوروبا كامله يعني استسلمات ما بقاتش كدير شي تكنيك ولا شي والو، استسلمات هبطات يديها، يعني الفيروس كورونا ربحهم. فاحنا الحمد لله ولله الحمد لله في المغرب، فالحمد لله يعني عندنا مبادرات استباقيه، من بينهم هذه الخطه هذه ديال حظر التجوال، فهي كذلك يعني خطوه استباقيه باش من حد باقى الامور شي شويه في يدينا نحاصروها، والله يسر الامور والله ينزل اللطف ديالو ان شاء الله. يا واخا اخواني نعاودوا نكملوا. هنا كنديروا دونك لو ليو اي لا دات. واخا هنا مسيو بوجمعه العلوي مسيو بوجمعه السلاوي دونك هو لو ديريكتور ديال لا سيليفود. هنا اخواني كيدير الكاشي ديالو، هنا كيدير لا سيناتور ديالو، وهنا كتكون الكاشي ديال لا سوسيتي دونك صافي. وهنا البي دو باج كتكون فيها عاوتاني لي زانفورماسيون كونسيرنون لا سوسيتي، وحنا سالينا. غادي نجيو مباشره باش نديرو غادي نحاولوا دونك هاد انا مكتوبه ما تجيش باش اننا نعاود نكتبوها، واخا سالينا دابا من هادي دونك غادي نجيو فاخواني كيف كتشوفوا فاحنا غادي نحاولوا نشوفوها. دونك هي هذه هي لاتيستاسيون كيف كتشوفوا هنا كيف قلنا هنا اللوغو، هنا لا سيليفود لادريس، هنا كنديروا ليسباس نتاع الحال. غادي تشوفوا يعني لي فيديو اللي قبل وكنديطاي فيهم الوورد كيفاش نديروا ليسباس، كيفاش يعني كيفاش هذه نردوها في اليمين ليماج، كيفاش نردوها اقصى اليمين اولا نحطوها الوسط اولا نحطوها اقصى اليسار اولا لتحت ولا الفوق. دونك هذاك الشيء كامل درناه. المهم انتم كتشوفوا دابا المهم الصيغه كيفاش كتكتب هي هذه دونك اتيستاسيون دو ديبلاسمون
attestation de déplacement professionnel dérogatoire. اوكي هذه التيتر كيف قلنا. وهنايا دونك نجيو هنا vu les circonstances exceptionnelles déroulantes de la pandémie Covid-19 et en application des mesures prises par les autorités publiques marocaines dans le cadre de la lutte contre la pandémie Covid-19. اوكي هذه دونك الاولى هذه كتقديم علاش حنا غادي نديرو هاد لاتيستاسيون هذه، بحكم ان الاوضاع اللي هي في البلاد شويه يعني مزيره، خاص الانسان يعني كذلك هو ينقص من التحركات ديالو باش يعني باش الحكومه والشعب وكل شيء ينجحوا في المساله ديال انهم يعني ينقصوا من الحده ديال الانتشار ديال الفيروس. واخا ثم بما ان المعطيات هذاك الشيء اللي عندنا اللي في البلاد والمسائل والسلطات مانعين التجوال بدون ضروره، فيعني ne sous-signer société La Céléfood inscrite au registre de commerce de Tanger numéro 21 45 40 84 certifie que les déplacements de la personne ci-après entre son domicile et son lieu d'activité professionnelle ne peuvent être différés ou organisés pour le moment sous forme de télétravail et sont indispensables à la continuité des services de la société dans le cadre de la lutte contre la propagation du virus Covid-19. okay. يعني بما أن هذوك المعطيات يعني مستحيل أن البيرسونيل يخدم بار تليفون باش يكمل الخدمة، يعني ضروري خاصو يحضر الخدمة يعني فيزيكمون ديبلاصا. وشكون هذا دونك البيرسونيل؟ هو هذا كنديرو هنا كنديرو les informations concernant le personnel ou l'employé اللي حنا بغينا نعطيوه هاد لاتيستاسيون. تنديرو البرينون نزار، لو نون مرابط، تطلع النيميرو دو لا سين بي 14 23 60، البوست اوكيبي كونطابل. دونك وكنجيو لهنايا عاوتاني لا سوسيتي نعطيو بعض لي ديسكريبسيون بالنسبه لا سوسيتي، ناتور دو لاكتيفيتي بروفيسيونيل هذه بالنسبه لا سوسيتي، تنديرو برودكسيون اليمونتير. هنا كذلك lieu d'exercice de l'activité professionnelle كنديرو لادريس ديالها. دونك لا سي زون ادمينستراتيف لا سيلي ايت ناصر تارودانت. دونك هذه لادريس. Le précédent certificatif est délivré à l'intéressé pour servir et valoir ce que de droit. اوكي هنا لو بريزيدون تيكون كما تقول كونسيرني بهذه المساله هذه. واخا في دونك هنا لو ليو اي لا دات، هنا هنا لو نون responsable ou le directeur ou le patron ou quelque chose comme ça. Dans cette attestation حنا دايرين هنا le directeur. donc monsieur Boujma Aslaoui, directeur La Céléfood de la société La Céléfood. شنو كيدير monsieur Boujma Aslaoui le directeur؟ كيدير هنا لا سيناتور ديالو، وهنا كيدير الكاشي ديال لا سوسيتي وهي مزيان. وهنا لتحت كيف قلنا هنا راه دونك البي دو باج. هذه يا اخواني هي لاتيستاسيون دو ديبلاسمون بروفيسيونيل ديروغاتوار بالنسبه للبروفيسيون، هذه بالنسبه للناس اللي خدامين. اما هذيك ديال السلطات فهذيك بوحديتها هذيك راه معروفه منتشره. فالمهم هذه اللي الناس يقلبوا عليها بزاف. المهم انا درت لكم في هذا الفيديو باش اللي بغاها يلقاها واجده ويلقى الصيغه ديالها ويعرف الصيغه ديالك باش كتكتب بلا ما يحتاج يقلب، ولا ما لقاش يبدا يعني يدير شي اغلاط معينه. فهذه جبتها من المصدر كما تنقولوا. واخا اخواني الله يوفق الجميع والله يحد الباس بالنسبه لفيروس كورونا والله يلطف بنا ان شاء الله. فاخواني السلام عليكم والله يوفق الجميع.